مرحبا فيكن أحبائي، كيفكن؟ اشتقت لكم كتير. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون كيكة التمر. كيكة التمر هي من ألذ وأطيب كيكات الشتوية، ورح أعمل جنبها التوفيق، ورح أعملكن إياها خطوة بخطوة. كيكة التمر مع التوفيق تطلع معكن الكيكة بالمذاق اللي انتو بتحبوه. وصفة ممتعة وشهية، وتابعوها معي للأخير لأن حكيت خلال الفيديو على شوية ملاحظات رح تكون سبب بنجاح هيدي الوصفة معكن، وقدمتها بالآخر بطريقة مميزة وبدون استخدام قالب الكيك. رح كون ناطرة تعليقاتكم بآخر الفيديو تحت بالكومنتات. كتير بحب اقرأ آرائكم من بعد كل فيديو. تابعوا مع الوصفة ويلا تنبلش. بداية بحط الطنجرة على النار، بحط فيها كوب ونص من السكر. استخدموا أي كوب متوفر عندكم، المهم نكمل كل المكونات بنفس الكوب. ما بحرك السكر بالملعقة أبدا، بس بهز الطنجرة بهذا الشكل كل شوي لبين ما كان داب السكر معنا. النار عالية تحت الطنجرة، ما بخفف النار أبدا بالبداية. بعد شوية وقت بلاحظ إنه من تحت السكر بلش يدوب، ساعتها بصير حركها بالملعقة. بيتحجر معنا بالبداية بهذا الشكل، ما تعتلوا هم أبدا، رح يدوب كله معنا شوي شوي، بس ضلوا عم بتحركوه. وبهالمرحلة خففوا النار ومنضل نحركه. شايفين كيف هلأ تقريبا داب كل السكر؟ بضيف له هلأ 50 جرام من الزبدة، وبحركهم مع بعض لبين ما كانت دابت الزبدة معنا. هي رح تدوب بسرعة لأن السكر ساخن. وبس دابت الزبدة بضيف نصف كوب من الحليب السائل الساخن، وبكمل تحريك. رح تلاحظوا هون انه الخليط عم يندمج مع بعضه. بضيف عليه علبة قشطة. علبة القشطة وزنها 170 جرام، بيطلعوا تقريبا ملعقتين طعام ونصف. بحط كل العلبة وبحرك. القشطة رح تختفي بسرعة بس لازم نضل نحرك. هلأ بدي ضيف له بيكربونات الصوديوم، بدي نصف ملعقة صغيرة. رح تلاحظوا هون انه بلش يفور. ضروري تستخدموا الطنجرة بهالوصفة مش المقلية حتى تاخدوا راحتكم بالتحريك. رح يعمل على شكل رغوة بهذا الشكل. شايفين كيف صار؟ الكربونة ضرورية بهالوصفة، بحسها بتعطيها طعم كتير طيبة. بتركها من بعد إضافة الكربونة شي دقيقة على النار وبطفي تحتها. بخليها تروق على مهلها وتبرد، وبعدين بسكبها بكاسة على جنب. رح تلاحظوا قوامها بالبداية سائل شوي بهذا الشكل، بس ما تعتلوا هم، أول ما بتبرد رح يمسك قوامه ويصير التوفي اللي نحنا بنعرفه. بهيدي الأثناء أنا رح أحضر للتمر. بدي 12 حبة تمر كبيرة منزوع النوى. بضيف عليه كوب من المي الغليانة، وكمان نصف ملعقة صغيرة من كربونات الصوديوم، وبحركهم شوي صغيرة وبتركن على جنب. لبين ما كنت حضرت خليط الكيك بدي 4 بيضات بحرارة الغرفة. بضيف عليهم ملعقة صغيرة من الفانيليا، وبضيف كمان كوب من السكر. بحركن كتير منيح مع بعضهم، وفيكن أكيد تستعملوا المضرب الكهربائي. بخفون منيح لبين ما كان صار لونهم مايل على بياض بهذا الشكل. بضيف له 3 أرباع الكوب من الزيت النباتي بيعطيه طراوة، ونصف كوب من الحليب السائل الدافي، وكمان بحركن. هلأ بجات على جنب بدي أحضر للمواد الجافة. بدي كوبين وثلاث أرباع من دقيق القمح أو الطحين يكونوا منخولين، ورح أضيف كمان 3 ملاعق صغار من البيكنج باودر. بحركن شوي مع الطحين، ورح أضيف كمان رشة ملح صغيرة تقريبا من ربع ملعقة، وملعقتين طعام من القرفة أو مسحوق القرفة، وملعقة صغيرة من الهيل المطحون، وكمان نصف كوب من الجوز. أنا فرمتهم بالفرامة على جنب. بفضل إنه الجوز نخلطه مع الخليط الجاف تا ما يرقد بكعب صينية الكيك من بعد الخبز. هلا باخد عندي بريق الكوكتيل وبضيف عليه التمر يلي نقعناه بالكوب من المي السخنة، وبخلطهم كتير منيح مع بعضهم، وبضيفه فوق الخليط السائل. منحركهم مع بعضهم، وبنزل عليه الخليط الجاف على 3 دفعات. منحط دفعة وحدة، ما منحطه دفعة وحدة تا ما يعطينا ما يكون معجن بعد الخبز. الالتزام بطريقة التحضير جدا مهم أحبائي تا يعطينا نتيجة أفضل من بعد الخبز.
أنا ضفتن على 3 مراحل، وبكل مرحلة كنت تمني عم بخلط لبين ما كان اختفى الطحين تمامًا. شايفين قوامه كيف صار؟ المفروض يكون قوامه هيك، لا أسمك ولا أخف. هلا في شغلة أنا رح أعملها بصينية الفرن رح تعجب كتار منكن، بتنفع كتير الناس اللي ما عندن قالب للكيك. حطيت بنص الصينية كاسة شوربة ودهنتها هي والصينية بالسمنة. السمنة بتعطي نتيجة أفضل لكل وصفات الكيك. وبنزل الخليط داير من دار الكاسة. بعمل جهدي حافظ على وجود الكاسة بالوسط. بنزل كل كمية الخليط، وسويت السطح باستخدام السباتولا ودخلته على الفرن. الفرن أحبائي الشاعل فقط من تحت، درجة الحرارة 180. طبعا الفرن بده يكون حامي مسبقا تيعطينا نتيجة أفضل. هلا هون في شغلة، أنا الكيسة كانت عم تطلع من قلب الكيك مع انتفاخ الكيك، اسم الله، لأنه الكيك انتفخ كتير فما كنت عم بعرف سيطر على الكيسة. عبيت كيسة تانية مي وحطيتها مشان تقلها، بس مشان تثبت محلها. وهون الكيك صار عنا جاهز. فيكن تعرفوا انه صار جاهز انكم تشكوا فيه عود خشبي، اذا طلع ناشف معناتها خلص بتطلعوه من الفرن. انا طلعته هون ورح اقلبه تفرجيكم كعبه. شايفين اسم الله على هاللون اللي اخده، والصينية نظيفة عنا شبه نظيفة. الكاسة بتطلع عنا بكل سهولة، منا مكسورة ولا شي، ورح تنجلى معنا بكل سهولة. هلا عندي هذا قالب الكيك، رح اتركه تيبرد شوي قبل ما اضيف عليه التوفي، لأنه إذا ضفت التوفي مباشرة رح يسيح على سخونة الكيك. هذا التوفي عنا هون صار بارد. شايفين قوامه كيف؟ قوامه ما شاء الله الله يبارك، مثل العسل، عسل النحل. وكيكتنا صارت باردة شوي وصارت جاهزة تنسكب عليها التوفي. شوفوا القوام، ولا أحسن المحلات. صدقا إذا بدكم تشتروه جاهز ما رح تكون النتيجة جميلة ورائعة مثل هذا التوفي اللي عم نشوفه قدامنا. جربوه بنفسكن وانتو احكموا. طبعا بنزل كل كمية التوفي فوق الكيكة كلها، وبلش زين فيها وش الكيك. رح نزل الكمية الباقية بقلب الكاسة باستخدام الملعقة. ما شاء الله، كتير أنا مبسوطة من النتيجة اللي حصلت عليها. وكمان بسوي سطح الكيك كمان باستخدام الملعقة. رح جرب مد التوفي على الكيك. شوفوا جماله هو عم ينزل على أطراف الكيك. كتير اجتني كومنتات مؤخرا، يا ليلى بدنا كيكة التمر. انا عن جد بعتذر على التأخير، بس في كتير وصفات عم تنطلب مني وانا حابة لبيكم كلكم وحياة الله. عم جرب قد ما فيني لحق اول شي على الوصفات الشتوية، وشوي شوي ان شاء الله رح اقدم كل شي انتو طالبينه. هون انا مديت كل التوفي على كل الكيك. ما شاء الله شوفوا جماله، كأنه طالبين هالكيك من محل حلويات، ما كأنه شغل بيت. طبعا انا حسيت انه ناقصها شي فحبيت زينها بشوي من الجوز او عين الجمل مثل ما بتسموه. فيكن انتو تكسروا الجوز وتحطوه على وش الكيك كمان فيكن. انا حبيت حطه هيك صحيح، زينتن داير من دار الكيكة كلياتها. وكمان الناس اللي حابين يعملوا هيدي الكيكة لمناسبة، انا بنصحكم اعملوها ببايركس وحطوا التوفي عليها كلها وقطعوها على شكل مستطيلات صغيرة. عن جد ببيض الوش بكل مناسبة، يعني بتلبق لكل المناسبات بحسها. هون رح اقطع قدامكم قطعة تفرجيكم قلبها من جوا، كيف الجوز منتشر بكل الكيك، منه مرقد بكعب الكيك ابدا. دايما بس بدكم تحطوا شي جاف مع خليط الكيك، حطوه بالمواد الجافة، ما بيرقد بكعب الكيك وبيطلع معكم ناجح 100%. قربت لكم اياه لقدام. شايفين الصوص التوفي كيف متماسك كأنه جناش شوكولا. وهون حبايب قلبي أنا بينتهي الفيديو تبعي لليوم. بتمنى من كل قلبي تكونوا عم تستمتعوا وعم تستفادوا. أهم شي تكونوا عم تستفادوا وتطبقوا هالوصفات. بس تطبقوها اكتبوا لي رأيكم تحت بالكومنتات. كتير بحب نتشارك آرائنا مع بعض، قولوا لي شي رأيكم فيها. وكتير بنبسط لما بتعجبكم الوصفة، وبتشكركم كلياتكم على الكومنتات الحلوة اللي عم تكتبوا لي إياها. يا أحلى ناس، يا أحلى عيلة بكل اليوتيوب.
آخر شي بقلكن إياه حبايب قلبي إني بحبكن كتير، وملتقانا بفيديو جاي بإذن الله. باي.